غاغو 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 نور الصباح يسطع. تعرفي الواد ده ناقص له النضاره ويطلع شبه. هو شبهك بالظبط يا بابي، وذكي نفس ذكائك. لا يا شيخ، عرفت ازاي؟ من عينيه، عينيه بتشع ذكاء كده. ها، واخبار هشام ايه؟ كويس، فرحان جدا، مبسوط قوي بميدو. ما اقولكش يا بابي، بيرجع جري من الشغل عشان يحضن ميدو ويبوسه، مع انه ايه، معذبنا طول الليل ما بيوريناش النوم. دوقي بقى يا حبيبتي اللي كنا بندوقه منك. كنت افضل شايلك يا داليا، وافضل سهران بيكي طول الليل، شايلك وعمال اهشكك وادلعك واعمل لك اراجوز واعمل لك كل حاجه عشان تبطلي عياط. ما تبطليش. نزلت بيكي مره في الشارع، انزل بيكي في الشارع وانا لابس الروب والشبشب وامشي بيكي طول الشارع، ما تسكتيش الا عند اخر عمود نور في الشارع. حبيبي يا بابا، اعمل لك قهوه ولا شاي؟ مفيش داعي يا حبيبتي تتعبي نفسك، انا ما بشربش بمنبهات بالليل. ايه الصوت ده؟ انت جبتي شغاله جديده؟ لا يا بابا، دي نور. نور صاحبتك؟ اه، ما هي ما سابتنيش ولا لحظه من يوم ما ولدت، بتعمل اكل جوه. طول عمرها اصيله وكلها شهامه. وانا عندي اعز من نور في الدنيا. رب اخ لك لم تلده امك. اجمل حاجه يا داليا في الدنيا الصداقه، وان الواحد يلاقي جنبه صديق في وقت الشده. ما قلتليش يا بابا، أيوة. ماما اخبارها ايه؟ ماما، ما انت عارفه اشغال ماما. اتفضلي يا دكتوره، مبروك. العقد اهو ومتسجل في الشهر العقاري، عشان تعرفي بس ان انا راجل كوريك. كوريك؟ كوريك. يعني ايه كوريك؟ يعني راجل سليم. كوريكت يعني؟ بس انا الدغ في الته. انت راجل بصراحه سمعتك زي الفل، كان نفسي اعرفك من زمان يا معلم. كل شيء بأوانه يا دكتوره. مظبوط، ولو اني مندهشه لاسلوبك الظريف ده، رغم ان الباشمهندس دماغه ناشفه قوي وقرر انه يزيل 6 ادوار من عمارتي. بس اقول لك الحق، هو فتح على نفسه باب جهنم، لان السكان مش هيسكتوا، هيرفعوا عليه قضايا لا مؤاخذه. انا ياما قلت له مفيش داعي يتبع الاسلوب المتشدد ده في شغله، لكن ما بيسمعش الكلام، دماغه ناشفه. بكره دماغه تلين لا مؤاخذه يا دكتوره، ويعرف ان ما كانش من الواجب والاصول انه يعاديني، رغم ان انا بحبه واتمنى له الخير. ايوه ربنا